لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين رب أني مغلوب فانتصر ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم يا فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار